Salam les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. j'espère que vous allez bien. alors مرحبا بكم فيديو جديد. فيديو غنديرو فيه لافيش دو ليكتور ديال لا بواط ا ميرفي. غتعرفوا فيها ما بين اهم المعلومات اللي خاصكم تعرفوهم على لا بواط ا ميرفي. alors خليكم معايا نبداو على بركه الله. alors titre de l'œuvre la boîte à merveilles. العنوان ديالها كيف يعطيوكم titre de l'œuvre la boîte à merveilles. date d'écriture امتى تكتبات écrite en 1952 تكتبات في 1952. date de parution امتى خرجت publiée en 1954. اسكتبوا ليهم publiée en 1954. هكا الجواب كيكون. ندوزو لوتور احمد الصفراوي تزاد في 1915 وتوفى في 2004. سياكل القرن تكتبات فيه القصة لو 20e سياكل. لو ناراتور alors لو ناراتور عندنا سيدي محمد enfant عنده 6 سنين 6 ans. alors بعض المرات كيكون لو ناراتور parfois لو ناراتور adulte وهما نفس الشخصيه بحال لو ناراتور هو لوتور. احمد الصفراوي كيعاود على الطفوله ديالو لونفونس ديالو كيتفكر لونفونس ديالو il se vient son enfance. alors بعض المرات دوي على شكل على انه adulte. alors nombre de chapitres شحال من شابيتر عندنا في هاد القصه. شحال العدد ديال المجزوءات اللي عندنا في هاد القصه؟ عندنا 12 شابيتر. سمحوا لي نسيت واحد الاس هنايا بزلاتي نزيدها. alors nombre de saisons شحال ديال الفصول عندنا في هاد شحال يكونوا عندنا ديال الفصول مرت به هاد القصه؟ alors عندنا 3 l'hiver ما عرفتش الا ضبط لي الكام بلاتي. alors l'hiver و le printemps و l'été الشتاء والربيع والصيف. ندوزو personnage principaux الاهم شخصيات اللي عندنا في القصه. سيدي محمد سامير زبيده الام ديالو زبيده والاب ديالو عبد السلام سون بير عبد السلام. وما تنساوش ما تكتبوش السميه بداوها ماجيسكول. ولا فوايونت اللي هي المشعوذه اللي تكون عندنا في القصه سميتها لا طونج كنزه. الوغ وعندنا دريس العواد ورحمه وزينب وفاطمه البزيويه ولاله عائشه والفقيه. الوغ الا بغيتو ندير لكم فيديو نقول لكم العلاقه اللي كتربط بهاد بحال دريس العواد مع رحمه زينب بحال هكا خليوها لي في لي كومونتير باش ندير فيديو فيه ليان فاميليو اللي كتجمع بيناتهم. الوغ ندوزو الكاركتيرستيك دو بيرسوناج برينسيبال. شنو هما هاد المميزات ديال البيرسوناج برينسيبال الشخصيه الرئيسيه؟ لا سوليتود كان كيحس بالوحده كان وحداني. و لا كاباسيتي دانفونتي دي موند فانتاسيو كان كيقدر يمشي من العالم لهذا العالم لو موند الحقيقي الموند فانتاسي كيبدا يتخيل وفحال هكا ما كيبقاش في الحقيقه. الوغ ندوزو genre du littérature. alors النوع ديال الادب هي littérature marocaine ادب مغربي او littérature maghrébien en expression française بالكتابه الفرنسيه. الوغ هكا كنكون سالينا الفيديو. مازال غادي ندير فيديو اخر فيه دي زانفورماسيون وحدين اخرين. الوغ خاصكم تضبطوا هاد لي زانفورماسيون حتى ضروري هادو هما لا باز باش غادي تشدوا القصه. لما كنتوش عارفينهم راه ما غاديش تجاوبوا على الاسئله اللي كتكون في البدايه ديال هكا ليكزام الا كنتو في القسم عندكم فاد ولا الامتحان نيت. الوغ ما نطولش عليكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي جيم ضغطوا على زر الاعجاب وباش تشجعوني نكمل ونزيد الفيديوهات وتشاركوا في القناه. السلام عليكم.